السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة إن شاء الله هتكون أول ليكتشر أو سيشن من كورس إن شاء الله نويت أعمله. هيكون اسمه Deep Reinforcement Learning as I know it، أو Deep Reinforcement Learning زي ما أنا أعرفها. آم، إن شاء الله هيكون التارجت أودينس كل الناس، بس هنركز أكتر على الريسيرشرز. فمعنى كده إن إحنا هنشوف concepts بشكل فورمال شوية، علشان البيبرز وطريقة الكتابة وطريقة ازاي ان احنا نفورمulate اي بروبلم بالرينفورسمنت ليرنينج، وفي نفس الوقت ان شاء الله تكون سبب في ان الريسيرش اللي طالع من العرب عامة يكون كويس ان شاء الله، وان شاء الله يكون نافع لينا يعني كلنا. طيب، المفروض يعني انا هأسوم ان انت متعرفش اي حاجة خالص، مجرد بيزكس في الماشين ليرنينج وبايثون بس. اي حاجه بعد كده هنحتاجها هنعمل لها كفر ان شاء الله، بحيث ان الكورس ده يكون سيلف كونتنت. في حاجات بيزكس هفوتها علشان الوقت، بس هحط ليها ريسورسز في الديسكريبشن، بحيث ان انت ممكن تشوف بعد كده. بس في حاجات تبقى بيزكس قوي فهعديها، والناس كلها عملتها بشكل احسن مني طبعا. دي حاجه. تاني حاجه بالنسبه لدي الوقت، فانا ما عنديش وقت قوي اعمل ماتيريال بشكل كويس. فهتلاقوا الماتيريال المفروض ان هي يعني بتفهم، بس مش هتبقى بشكل فانسي أوي يعني. تمام. طيب، خلونا نبدأ ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ال reinforcement learning ما هو؟ طيب، ال reinforcement learning هو يعتبر من احسن الحاجات واسهل الحاجات وامتع الحاجات اللي انت ممكن تريسيرش فيها او تتعلمها، بس للاسف ملهاش اهميه قوي في الاندستري. معظم الابليكيشنز اللي محتاجه بلاننج يعني ايه؟ يعني بيكون عندي سيكونس من الاكشنز بعمله، بحيث ان انا اوصل لتارجت او اوصل لجول معين احققه. زي مثلا اللعبه بتاعت الشطرنج، انا بيكون عندي سيكونس اوف اكشنز المفروض بعمله بيزد على الاوبزرفيشن بتاعتي اللي هي شكل البورد بتاعت الشطرنج، بحيث ان انا في الاخر اكسب اللي قدامي. او زي ما احنا شايفين هنا اللعبه بتاعت جو، طبعا الفا جو كان عامل ساعتها ترند اول ما الريسيرش ده اتعمل. وطبعا في الروبوتكس، لان الروبوتكس كلها انت بتحتاج ان انت تبلان مثلا هنا الجوينتس بتاعت الروبوت ازاي بتتحرك مع بعضها، بحيث ان هو يمشي من نقطة A لنقطة B في اقصر وقت او اسرع وقت ممكن. او هنا مثلا ان انت تقدر تلعب بونج، ان انت تحرك المضرب بحيث ان انت تاخد sequential decision making. في الاخر خالص انت بتحقق جول انت عايزه. فالديب reinforcement learning او reinforcement learning عامة، كل اللي انت محتاجه بروبلم محتاجة سيكونس بس. في طبعا ناس بتستخدم ال reinforcement learning في الكلاسيفيكيشن، والارجيومنت بتاعهم ان هو بيستخدموا أم، هنعرف لسه قدام ان ال reinforcement learning في حاجة اسمها value functions، فبيقولوا ان هي بتساعد شوية في الكلاسيفيكيشن. طبعا الكلام ده كله انا مش مقتنع بيه. بس عامة ال reinforcement لو انت عندك اي حاجة محتاجة planning، فده الحاجة الطبيعية بتاعتها. طيب، زي ما احنا عارفين قبل كده الماشين ليرنينج فيها كذا نوع. في supervised learning ان انت بيكون عندك داتا زي ما انت شايف اكس وواي، والاكس دي اللي هي الفيتشرز بتاعتك اللي انت بتتعلم الواي، فانت بتتعلم مابينج او فانكشن بتاخد الاكس او بتماب الاكس للاوتبوت اللي هو الواي. فمثال زي كده ان انت بتتعلم آه، الموديل ده مثلا بيكلاسيفاي ان دي قطة. وفي نوع تاني اللي هو الانسوبرفايزد ليرنينج، ان انت عندك داتا
بس ما عندكش الواي، ما عندكش الليبل. ففي الحالة دي ممكن تعمل كذا حاجة، تتعلم مثلا الاستراكشر بتاع الداتا اللي عندك، بحيث ان انت تقدر تعمل كلاسترنج. وليكن مثلا بالكلاستر القطتين دول بتقول ان هما شبه بعض، فهيبقوا يتحطوا في كلاستر لوحدهم، والكلاب هيتحطوا في كلاستر مختلفة، وهكذا. الرينفورسمنت ليرنينج بقى ده بيزد على الاكسبيرينس بتاعت الايجنت. يعني انت مش محتاج داتا. في طبعا ناس بتستخدم داتا سيت بحيث ان هي تجايد الايجنت. في حالة مثلا لو انت بتعمل ريسيرش، وليكن في السايبر سيكيورتي، او وليكن الاتاكس، فانت بيكون عندك سيكونس بيحصل قبل الاتاك. الله اعلم ايه هو، بس بيكون في حاجة. يعني انا مش كويس في السايبر سيكيورتي قوي، بس بيكون في كذا حاجة بتقولك ان في اتاك وليكن من التايب الفلاني هيحصل لو انت لقيت الحاجة دي. فالسيكونس ده بيكون موديل احسن للرينفورسمنت ليرنينج. بس غالبا كل اللي انت بتعمله ان انت بتكريت حاجه اسمها وورلد او environment. الانفايرمنت دي الايجنت بينتراكت معاها، وهو اللي بيجنريت الداتا لوحده. هنشوف الكلام ده ان ديتيلز. فما ما تتخضوش. طيب، اول حاجه هنشوفها ال reinforcement learning concepts. طبعا ارخم حاجه بتقابل الناس كلها اول ما بتيجي تذاكر ال reinforcement learning بالذات، ان هي بتتصدم بكميه الترمينولوجيز اللي موجوده. هيلاقوا حرفيا 500 ألف ترم وكونسبت، وبيترصوا ورا بعض، وهو ما بيبقاش يعني قادر يربط أني ألجوريزم بيستخدم أني مش عارف ايه الحاجات دي كلها. فاحنا مش هناخد الترمينولوجيز كلها مرة واحدة، بس اللي احنا هناخده دلوقتي هنركز عليه بإكزامبل. فاللي احنا نبقى ماشيين بيه إن شاء الله إن احنا نكتر من الإكزامبلز أكتر ما نقدر، بحيث إن الكونسبتس أو الترمينولوجيز دي تكون واضحة معانا. فأول كونسبت عندي زي ما احنا شايفين، عندي حاجة اسمها ايجنت. الايجنت ده هو المفروض اللي هو الشخص اللي بيعمل decision making. طيب، بالنسبة للريسيرشرز بيبقى فيه هنا لعب كتير جدا في الايجنتس. يعني ايه؟ يعني ال reinforcement learning ميزته ان هو بينترسكت مع كذا فيلد تاني، زي مثلا الجيم ثيري، زي الماكرو ايكونومكس، والحاجات دي كلها. كل واحد فيهم بيديفاين ايجنت ليه behavior معين، او عايز يحقق بالايجنت ده حاجة معينة. يعني مثلا بتلاقي عندك في الماكرو ايكونومكس، وليكن انت عايز تعمل ايجنتس البيهيفير بتاعها مثلا، وليكن لوس افرجن، اللي هو الايجنت بيكون خايف ان هو يخسر. وفي واحد تاني عايز يعمل الايجنت بتاعه ان هو يكون uncertainty aversion، ان هو الحاجة اللي مش متأكد منها يخاف منها بس ما يخافش من اللوس، وهكذا. فالفكرة كلها ان انت تقدر تعدل في البيهيفير بتاع الايجنت. طبعا الكلام ده على الريسيرش ليفل مش البيزكس. فانت الايجنت ده لوحده ممكن تعمل بيه آم، كذا حاجه. وفي ناس اصلا في فيلد كمان اوف ريسيرش ان انت بتقدر تعمل زي كوميونتي، ان انت بتعمل مثلا وورلد معين، وبتحط ايجنتس وبتسيبهم ينتراكتوا مع بعضهم. هما بيتعلموا زي لانجوج او كوميونيكيشن ما بينهم وما بين بعض، اكنك بتعمل ميميك حرفيا لكوكب الارض اللي احنا عايشين عليه ده، وتشوف في الاخر خالص الايجنتس دول هيعملوا ايه. فدي كلها حاجات ريسيرش ممكن تتعمل على مستوى الايجنت. في بعد كده عندي الانفايرومنت. الانفايرومنت ده الحاجه اللي الايجنت بينتراكت معاها. تمام. طيب، يعني إيه؟ دلوقتي انا عندي الاكزامبل اللي فات اللي هو بتاع القطه ده. انا ممكن اكاريت وورلد او انفايرومنت ما فيهوش غير ايجنت، والايجنت ده يكون عباره عن ولد صغير، واحطه في اوضه كده مقفوله مع القطه. فاصبح عندي ولد والقطه هنا مع بعض. فده كده بسميه وورلد بتاعي او environment. تمام. طيب،
فالمفروض ان احنا بنفترض في اول التريننج خالص ان الايجنت ده ما عندوش اي معلومة خالص، فهو بيجرب كذا اكشن يعمله مع القطة. وليكن مثلا ان هو هيقدم لها اكل، فهيلاقي ان القطة بقت بتلعب معاه ومبسوطة، فهو كده خد ريورد او عرف ان ده حاجة كويسة. فهو اتعلم ان الستيت اول ما يشوف قطة مثلا يديها اكل وهكذا. طيب، ده كده البيزكس بتاعت الانفايرمنت. في ريسيرش ليفل الانفايرمنت دي برضو بيتلعب بيها شوية. يعني ايه؟ يعني في الجيم ثيوري حاجة اسمها او دايركشن اوف ريسيرش، اللي هو بتاع الجيم داينامكس تقريبا او حاجة زي كده، أنا مش فاكر اسمه دلوقتي. بس هي الفكرة كلها هي ان انت بيكون عندك تو ايجنتس. فانت سي ان انت عندك تو ايجنتس، وليكن هنا اهلي مثلا وهنا زمالك، وانت عايز فريق منهم هو اللي يكسب، يا اهلي يا زمالك، وليكن الاهلي مثلا هو اللي يكسب. طيب في الحالة دي بتكريت وورلد، يعني انت بقى اللي بتعمل الوورلد بايدك، انت عندك اوريدي تو ايجنتس ديفايند واوريدي بيلعبوا. فانت عايز تعمل وورلد بحيث الداينامكس بتاعته تخلي واحد فيهم يكسب، اللي انت عايزه يكسب اللي هو الاهلي. ده برضو الدول بتستخدمه. يعني انت عندك الدول دي برضو ايجنتس مع بعضهم. ففي دولة مثلا عايزة تبقى قوية اقتصاديا، عايزة مش عارف ايه، فهي بتكريت وورلد او بتحاول ان هي تنفورس الرولز بحيث ان هي تعمل الداينامكس اللي هي عايزاها، بحيث ان هي في الاخر ايه تكسب. فدي كلها استخدامات في ال reinforcement learning، تنفع كتوبكس يعني في الايه في الريسيرش. طيب خلونا نكمل. اوكي. طيب، فاحنا زي ما احنا اتفقنا ان الايجنت بيعمل اكشن، الاكشن ده بيخليه ياخد ستيب في الانفايرمنت او في الورلد. حاجه برضو هنا مهمه جدا لازم نفرق منها. زي ما قلت لكم قبل كده الرينفورسمنت ليرنينج او الايجنتس عامه هتلاقوها موجوده في كذا فيلد اوف ريسيرش. يعني مثلا في الجيم ثيوري او الماكرو ايكونومكس عاده بيتعاملوا مع الورلد ده آم، ان هو حاجه تقدر تترمينيتها وتعمل حاجه احسن منه. يعني وليكن انت عندك ايجنت، الايجنت ده بيحقق وليكن مكسب معين في كوكب الارض مثلا، بس انت شايف ان هو الايجنت بالبوليسي بتاعته دي ممكن تحقق اضعاف الربح بتاعه او اضعاف المكسب على كوكب تاني وليكن كوكب المريخ. ففي الحالة دي بترمينيت خالص كوكب الارض وبتخلي الايجنت بتاعك يعيش فين؟ في المريخ. الرينفورسمنت ليرنينج هو عايش على الهيستوري. يعني ايه؟ يعني هو بيقول لك والله انت عندك كوكب الارض في كذا تواريخ او في كذا هيستوري ممكن تعمله بيزد على البوليسي. يعني انت اي اكشن بتعمله بيترتب عليه في مستقبلا هيستوري او تراجكتوري، سوري انا اسف، تراجكتوري مستقبلا بيزد على الاكشنز اللي انت بتاخدها او السيكونس اوف اكشنز اللي انت بتاخدها. فانت عايز توبتمايز التراجكتوريز دي بحيث ان هي تماكسمايز المكسب بتاع الايجنت. تمام، بس انت مش هتغير كوكب الارض، انت هتفضل قاعد في كوكب الارض. فدي الفكرة بتاعت ال الهيستوريز والورلدز. فدي برضو حتة فيلوسوفيكال وعاملة دايلما. ان انت لو عندك وليكن انت شايف ان كوكب الارض عليه ناس مثلا آه، مؤذية او في ناس كتير بتعمل حاجات غلط، فهل انت ترمينيت كوكب الارض خالص ولا تحاول ان انت تعمل اكشنز بحيث ان انت تخلي فيه مستقبل احسن؟ هو ده الفرق ما بين الورلد والهيستوري او التراجكتوري عامة. فالرينفورسمنت ليرنينج اللي بتركز عليه التراجكتوريز، انت بيكون عندك سيكونس اوف اكشنز عايز تماكسمايز الايه البروفيت اللي جاي لك منه. علشان برضو لو فتحته اي ريسورس تاني من ليكن الجيم ثيوري او الماكرو ايكونومكس هتلاقوا فيه definitions مختلفة شوية. طبعا هنشوف الحاجات دي in details، بس ده حاجات المفروض ان هي ايه تفتح مواضيع او تحمسك للفيلد بتاع ال reinforcement learning. تمام. طيب
فانت عندك هنا الاكشن بيتاخد من الايجنت التايم ستيب 1. انت عندك كل البوسيبل اكشن عباره عن ست كبيره بتحتوي على كل الايه البوسيبل اكشنز الممكنه للايجنت ممكن ياخدها في الانفايرمنت. الانفايرمنت بتستقبل الاكشن بتاع الايجنت وبترد عليه باوبزرفيشن. يعني زي ما احنا شفنا الاكزامبل بتاع القطه، القطه استقبلت الاكشن من الايجنت اللي هو الاكل، وادت له اوبزرفيشن ان هي مبسوطه، فهو كده بالاوبزرفيشن ده اتعلم ان هو عمل حاجه كويسه. المهم الانفايرمنت لازم تدي فيدباك للايجنت. فهنا بنقول ان الستيت changed. بدل ما القطه كانت قاعده مثلا خايفه، بعد ما خدت الاكل بقت مبسوطه، فحصل تشينج في الستيت. تي بلس 1 اللي هو التايم ستيب اللي بعد كده، يعني انت اديت القطه الاكل في التايم ستيب اللي احنا فيها، التايم ستيب اللي بعدها القطه بقت مبسوطه. فانت انبساط القطه ده ادالك ريورد انت بتاخدها في التايم ستيب اللي انت لاحظت فيها الايه الاوبزرفيشن. طيب هنا بقى نتوقف شويه ونشوف الديفينيشن بتاع الريورد او الريتيرن بتاع الايجنت. ليه بقى؟ لان انت عندك الديفينيشن ده بيتغير على حسب الفيلد اللي انت بتعمل فيه ريسيرش. وليكن انت ريسيرشر في الماكرو ايكونومكس، فهتلاقي الريورد فانكشن، او عندكم في الماكرو ايكونومكس هيبقى اسمها تقريبا باي اوف، متعرفة بشكل مختلف. بس عامة كل اللي احنا بنحاول نشوفه ان احنا بنجمع كل الريوردز اللي احنا خدناها، بس بنعمل لها ترانسفورميشن بطريقة معينة بيزد على وليكن الابليكيشن او الدومين بتاعك. فهنا يعني ابسط تعريف او الحاجة اللي احنا مور جنرال يعني زي ما بنقول ان انت هترياكت انفينيتي تايم الى ما لا نهاية مع الورلد اللي انت عايش فيه، وهتشوف في الوقت اللي انت قعدت فيه ده كله اللي هو الانفينيتي انت جمعت الريورد قد ايه. ده بيكون الريتيرن بتاعك او الباي اوف بتاعك. تمام. فانت هتعمل سيكونس اوف اكشنز الى ما لا نهايه، وفي الاخر خالص هتحسب البروفيت او الريورد اللي جاتلك. في الحاله دي انت بتقول الريورد دي انا شاكك ان هي مثلا ممكن تبقى احسن، او انا شاكك ان انا عملت اكشن غلط ادى ان الريورد بتاعتي تبقى اقل شويه. فبتحاول ان انت توبتمايز على قد ما انت تقدر الاكشنز، او زي ما احنا قلنا فكره الايه التراجكتوريز بتاعتك، بحيث ان انت تجمع اكتر ريورد. زي ما احنا شايفين هو عمال يحسب الريورد للانفينيتي. طيب احنا طبعا عايشين في limited time، يعني احنا آه هنموت وكوكب الارض هيخلص، فاحنا مش هنقدر ان احنا نرن الالجوريزم الى ما لا نهايه. طيب في الحاله دي بنعمل ايه؟ في الحاله دي بنديسكاونت الريورد. بقول ايه بقى؟ بقول والله ان انا عندي حاجه اسمها ديسكاونت فاكتور، ده بيكون فاليو ما بين الزيرو والوان. الديسكاونت فاكتور ده بيبينالايز شويه الفيوتشر ريورد. ليه بقى؟ لان انا عايز الايجنت يوصل للجول بتاعه في اقصر وقت ممكن. فانت لو سبتها له مفتوح ان هو عمال ينتراكت براحته وعمال يجمع براحته، ففي الحاله دي هو آه، ممكن ما ياخدش اقصر طريق. انما يعني البلان برضو اللي الايجنت بيعملها ليها كواليتي. يعني انت عندك وليكن بتلعب شطرنج، وواحد كسب الجيم بتاعه في 5 خطوات والتاني كسب الجيم بتاعه في 50 خطوة، فالبلان بتاعت ال5 خطوات أكيد أحسن من ال50 خطوة. فأنت عشان تنفورس الايجنت بتاعك إن هو يفكر بالشكل ده، أو إن هو يعمل أحسن بلان ممكنة في في أقل خطوات يقدر عليها، بتديسكاونت الفيوتشر ريورد، بتقللها له. فأنت بتقول له أنا قللت لك الفيوتشر ريورد علشان اضطريت استناك الفترة الزمنية دي كلها. تمام. طيب فاحنا هنا بنحط زي فاكتور زي ما احنا شايفين هنا، فده بيكون
رقم ما بين الزيرو والوان، بعمله باور التايم، تايم ستيب. يعني هنا وليكن انا حطيته ب 0.9، فيبقى 0.9 باور 1 مضروب في الريورد بتاعتي، وليكن الريورد هيكون مثلا باي 1 بلس 0.9 تايم ستيب 2 باور 2. فهنا الرقم ده بيصغر شوية، ولما بتضرب في الريورد وليكن مثلا اللي هي كانت 2، فبيصغر. فانت عمال تصغر له الريورد اللي هي في الفيوتشر، بحيث ان انت تقول له انجز، انا عايزك تاخد احسن واقصر طريق. فدي كده فكرة الديسكاونت ريورد. تمام. طيب، زي ما احنا قلنا هيكون عندنا الماتيريال متلخبطة شوية. فانا هعمل ستوب لحد هنا، وهننقل على الريسورس اللي بعديه وهنشرحه بالتفصيل.